السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. اليابان دائما ما تتميز عن باقي دول العالم في كثير من الأشياء، بداية من التكنولوجيا الحديثة وحتى العادات ونمط الحياة، فهم مشهورين بقدرتهم الهائلة على التخيل والإبداع وابتكار الأشياء الجديدة. وبعض الأشياء التي اعتاد اليابانيون على استخدامها قد تبدو غريبة على بقية شعوب العالم، واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أشياء لم تراها إلا في كوكب اليابان. القطارات الموجودة في اليابان مختلفة عن الكثير من دول العالم، فيمكنك الركوب في مثل هذا القطار من قصص الرسوم المتحركة. ما نراه الآن هو قطار مصمم ليحاكي شخصية توماس البريطانية، إنها الشخصية التي يعشقها الأطفال في جميع أنحاء العالم، ولذلك قرر اليابانيون تصميم قاطرة مشابهة لها لجذب انتباه السياح. يوجد 5 قطارات من هذا التصميم في اليابان، مهمتها نقل السياح عبر مختلف المناطق السياحية في اليابان. إذا لم تكن تريد إزعاج الناس من حولك بصوتك العالي، فيمكنك الاستعانة بهذا الميكروفون الصامت، حيث أنه يعزل صوتك عن من حولك ويمكنك سماعه أنت فقط، فهو اختراع غريب للغاية. اليابان هي موطن التكنولوجيا، فالتكنولوجيا بها تتحكم في كل شيء تقريبا، فتحب الأطفال اليابانية اقتناء الكلاب الآلية، والأهل لا يمانعون ذلك، حيث أنها لا تستهلك الطعام ولا تلوث المكان، فسلوك الكلاب الآلية مشابه تماما لسلوك الكلاب الحقيقية، وذلك بفضل الذكاء الاصطناعي، فهي لطيفة للغاية. يتم غرس قواعد الاحترام في الإنسان منذ الطفولة، وبرغم سلوك اليابانيون المحترم إلا أنهم يصبحون وقحين في بعض الأحيان، ففي اليابان من الصعب أن يتخلى شخص عن مقعده في الحافلة أو القطار من أجل أن يجلس مكانه أحد كبير في العمر وما شابه ذلك، فمبدأهم من يصل أولا يجلس أولا، ولن يظهر أحد تعاطفه. يعتبر اليابانيون الحمام المكان الأكثر قذارة في المنزل، على الرغم من أنه نظيف جدا، لذلك من العادي أن تجد العديد من الأحذية على أبواب الحمامات اليابانية التي يجب استخدامها إذا أردت الدخول فقط، ثم تركها في مكانها مرة أخرى، فهي عادة نظيفة للغاية. في الوقت الذي ينفق فيها المشاهير الكثير من الأموال من أجل تقويم الأسنان، فالفتيات في اليابان عكس ذلك تماما، لا تبدي اليابانيات أي اهتمام بأسنانهن، لذلك تملك العديد من اليابانيات صفين من الأسنان، والرجال اليابانيون يعجبون بذلك، ويقولون أن النساء اليابانيات أشبه بالقطط اللطيفة. في اليابان يتم منع الأشخاص الذي لديهم أوشام من الدخول إلى المسابح العمومية، وعلى الرغم أنه لا توجد أي مادة في القانون الياباني تمنع ذلك، إلا أن جميع المسابح تعمل بهذا النظام، ولا أحد يعرف السبب الحقيقي وراء ذلك. قد يكون ذلك لأن اليابانيون يحبون الأشياء الطبيعية، أو لأنهم لا يريدون رؤية رموز لا يعرفون المقصود منها.
من الشائع في اليابان فعل كل شيء في المنزل مثل النوم وتناول الطعام على الحصير، ولذلك دائما يطورون في عملية إنتاج الحصير، حيث أنه يعد من القطع المميزة لهذه الدولة ويتم استخدامه في العديد من الاستخدامات. تحرص الحكومة اليابانية على مراقبة الأسماء التي يتم تسمية الأبناء بها. إذا كان الاسم غير مناسب فإن الوالدين مطالبين بتغييره، فالثقافة اليابانية تؤمن بتأثير الاسم على مستقبل الإنسان وسلوكه، لذلك يجب أن يكون الاسم مناسب وذا معنى إيجابي. هناك في اليابان متحف يسمى متحف المراحيض ويقع في طوكيو، وهو مليء بالمراحيض الضخمة التي تكون في استقبال الزوار. المثير بالأمر أن الزائر يقوم برحلة داخل الجهاز الهضمي للإنسان ونظام المجاري في اليابان، حيث ينزل الزائر إلى أسفل ويذهب في جولة بالداخل، وهو يقوم بمثابة متحف لتعليم الأطفال وتوعية الكبار عن وظائف وأهمية الجهاز الهضمي. ويخرج الزائر ومعه قبعة هدية على شكل فضلات. يذهب الجميع لتناول الوجبات السريعة في المطاعم وخاصة البرجر، ولكنهم يطلبون الحجم الأكبر، حيث أنه من الصعب فتح الفم وتناول البرجر بهذا الحجم دون حدوث بعض الفوضى. ولتجنب ذلك الأمر فقد قاموا بوضع الصور على الورق المغلف به البرجر لتغطية فمك أثناء تناولك له، وبذلك لن يراك أحد ولن تشعر بالحرج. اليابانيون مجتهدون للغاية ويعرفون جيدا قيمة المال، ولا يتسامحون مع من يقوم بتبذيره، فهناك قانون يحظر تبذير الأموال، وإذا قام شخص بذلك فقد يواجه عقوبة السجن وغرامة مالية بقيمة 2000 دولار، وذلك من منطلق أنك إذا كنت لا تحتاج لأموالك فأعطيها للحكومة لتفعل بها شيئا مفيدا. إنها طريقة رائعة لمنع تبذير الأموال من قبل بعض المبذرين. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.